عليكم البنات، كيف صبحتوا؟ تنتمنى تكونوا بالف خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم فيديو جديد. المهم هذا الصباح هذا البنات راه حنا فطرنا، يعني ما شاركتش معكم الفطور. من بعد ما فطرنا دزت نصبت الغداء. انا نوريكم شنو درت. ومهم تنتمنى يكون هذا النهار هذا يكون زوين ويعجبكم هذا الفيديو هذا. وما تنساوش البنات لي لايكات وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. يلا البنات ان شاء الله، يلا معايا تشوفوا شنو طيبت هنا البنات. خلاص راني درت مدروسه. كما تشاهدوا راني ما شاركتش معكم كيفاش نصبتها، لان فايته درتها معكم في القناه، يعني ما بغيتش نعاود نكرر لكم الفيديو. المهم خلاص هنايا كما تشاهدوا الدجاج ودرت بصله وسميتو درت العطريه. خلاص ندير البنات شويه السمان وتندير راس الحانوت والبزار والسكينجبير والخرقوم وزويته، يعني مخلطه نص بلديه ونص رميه وشويه خلاص السمن قلت لكم. صافي هادشي اللي كاين هنايا اللي درت. دابا غادي نزيد البصله وغادي نزيد الثومه، لان انا بغيتش نرمي دابا الثومه باش ما تذوبش ليا، عاد نرميها دابا راه الفرج راه دخلوا الطياب. دابا غادي ندوز نرمي الثومه وبصيله. بالنسبه للبنات الطحين الملوي انايا جنت هكا شويه الزرع والفورص، يعني دا غير تطرخه في البنات الطحين الزرع غير ونتو. دابا عاد غادي نديها ونجيبها باش تطلق ليا. ما دلكتها ما والو. هنا دابا راني غطيته في بلاستيكه وخليته هكا يطلق. وبالنسبه للبصله هنايا البنات راه البصله هي الخضاريه غادي ندير تجي زوينه البنات هي في مدهوسه. وراني درت بصله كبيره. دابا غادي نزيد هادو دابا حيت غادي تطيب وشويه هنايا شويه الثومه. صافي هادشي اللي كاين. المهم هذه هي مدهوسه ديالي. غادي ندوز دابا نخبز ان شاء الله الملوي ونرجع معكم البنات. صافي هنا البصله البنات قطعتها هكايا لان راه تذوب الخضاريه. ودرت التويمه شوف هادي خليتها صاينه ونقطعها حتى هي. صافي ودابا غادي نخلي البصيله ديالنا طيب والتويمه صافيها مدهوسه ليا. انا راه درتها البنات حتى الحلبه، نسيت ما قلتهاش لكم، حتى الحلبه راه درتها في كميميسه. نشوفها فين كاينه. ها هي البنات، ها هي طابت الحلبه راني درتها هنا كما تشاهدوا. بالنسبه للحليب عاد دخلوا خويا، يعني عاد حلبوا هكا من البقيرات عرفتي باقي دافي وتيشدوه حتى يصفيوه كامل، عاد تيبقاو يوظفوه يعني كل حاجه فين تيوظفوها. بالنسبه لهذا اللي تيخويوه هنا في الكوكوط، يعني عندهم هذا العبر هذا ديال الكوكوط دائما تيديروا فيه. بالنسبه للرايب المنزلي يعني قياس ديال 5 يطرو هذه تهز لهم هذا الكوكوط هذه. وراني فايته البنات شاركت معكم الرايب المنزلي، ان شاء الله غادي نحط لكم الرابط ديالهم في الفيديو هذا. وبالنسبه للجبن حتى هو راني فايته درته معكم، حتى هو ان شاء الله نحط لكم الرابط ديالو في اسفل الفيديو. هو هذا البنات دابا خواوه هكا في السطيله عاد يزيدوا عليه الحليب. ايوا وهذا الشيء اللي كاين البنات. انتم البنات كما تشاهدوا العجينه راها طلقات وطرخفات، يعني دلكات راسها. دابا غادي ندوز ان شاء الله نشكلها باش نخبز هكايا مسيمنات هكايا ديال المدهوسه ديال الحليب. هانتوما كما تشاهدوا يعني عرمت السطوله خلاص خويناهم، يعني تنصفيوهم كل واحد فين تنوظفوه. هذاك الشيء علاش يعني الماعن تيكونوا تبارك الله بكثره ديال الحليب، واخا فيهم شويه تماره ولكن تتاكلي شي حاجه هكا طبيعيه. المهم ما عليناش. غادي ان شاء الله نغسل هاد المعينات هادو ونكمل معكم. خلاص ندوز نخبز هذوك البليات وهذا الشيء اللي كاين. بالنسبه لهاد القريعه هذه راه جابها لنا عمي، هذه ديال البلاد، يعني بقى عاد قلعها لنا من الارض زرعها. ان شاء الله الا خرجت اليوم خرجتكم معايا غادي نوريكم الارض فين مزروعه القرعه وتشوفوها ان شاء الله. تبارك الله غزاله جديده طريه. انا البنات تعجبني القرعه هكا مقليه ولا هكا في طويجنات تجي فينا. المهم هنا عاد نديروها هكا نجمعوها ونديروها في البلاستيك ان شاء الله. صافي البنات هانتوما كما تشاهدوا انا شكلتهم على هكايا قريصات صغار باش غادي ندوز ان شاء الله نخبزهم. صافي البنات من بعد ما طلقوا لي هاد القريصات هادو دابا غادي ندوز نبدا نلويهم.
خاصو كلشي تيعرف يلوي مسمن. انت ديريه هكا رقيق. خلاص طحين الزرع البنات راه تيطاوع هكا في شي بحال الفورس بوحدو. غير شويه البنات الزيت صافي. صافي البنات، ها نتوما غادي نخليهم يطلقوا شويه وغادي نبدا نخبزهم ان شاء الله. صافي البنات، من بعد ما تغدينا ان شاء الله دابا غادي نديكم معايا غادي نخرجوا ان شاء الله للطبيعه. المهم دابا تنوجد العشيه باش غادي نديوها. هنايا بالنسبه لهنايا درت هنايا القراشل، ما بغيتش نقسمهم باش ما يبقاوش ضايعين. ديك الساعات اللي بغى شي يطريف نقسموه ليه. هنا البنات واحد الكيكه كانت بقات لينا في الثلاجه. هاد الكيكه مسقيه بالشكلاط، تجي زوينه بالشكلاط حتى هي. وهنايا هاد الكيكه هادي ديال بالليمون. وهنا درت البنات هنايا الباكيط، هنايا درت الباكيط. المهم دابا راه بدينا، دابا غادي ندير شويه الكاطو. هنايا تعرفوا هاد الشكل هذا راني فايته شاركته معكم في القناه. هاد فقاس رولي. وهنا داك شفتوا البنات هذا اللي داير كيصابلي بالبوق حتى هويا. دابا غادي نعمر الطويصه. صافي البنات، هنايا عمرت الطويصه هذه بالكاطو صافي. بالنسبه للاتاي هنا غادي نعمروا اتاي وغادي نديروا قهيوه، غادي نخلطوها في خطره. نوريكم الطريقه اللي تنديروا لها. هنا البنات بالنسبه للقهوه هي الطريقه اللي غادي نديروا لها. هنا خلاص حليب البقر، ودرنا فيهم قهوه كحله يعني حبوب، ونقحونا زعما ديال القهوه منزليه ماشي نسكافي. ورمينا شويه الزعتر وغادي نخليه يفيض عليه، يبقى يفيض عليه حتى يتخلط هادشي ونصفيو ان شاء الله. صافي دابا كما تشاهدوا الحليب راه دابا نديروا السكر في خطره. يعني من الاحسن بلا ما نبقاو عاد كل واحد يدير السكر ديالو، غادي نحليه في خطره. هنا كلشي تيشرب خلاص قهوه حلوه صافي. وغادي نديروا ليها صفايه وغادي نصفيوها ان شاء الله. تجي لذيذه البنات هاد الطريقه هذه. صافي نخلي السكر يذوب فيها عاد نصفيوها. هنايا خلاص زبيده بلديه، دابا وقت الربيع تجي الزبده هكا صفراء والشكلاط. المهم راكم عارفين هذاك الشيء ديال الكودي. المهم صافي البنات، حنايا خلاص راه وجدنا كل حاجه درناها في بلاصتها. دابا ان شاء الله حتى نتلاقى معكم وتشوفوا ان شاء الله هذه الخريجه هذه نشاركها معكم. يلا البنات خليكم دابا. صافي البنات، حنايا دابا خارجين ان شاء الله، غادي نديكم معايا نساريكم. غادي نمشيو للبلاد ديالنا اللي هي الزيتون، غادي نجلسوا تماك. خلاص انا جيت البلاد باش نوريكم البنات القريعه الخضراء تبارك الله. هنايا غزال اصلا بالنسبه للزيتون راه هوايا حتى هذه راه البنات فيها الزيتون، غير هو باقي زعما ما ولاش شجر كبير. نوريكم البنات، غندخل نوريكم سميتو القريعه الخضراء هذيك اللي وريتكم في الصباح في الفيديو البنات. راه من هنايا جبناها، جابها لنا عمي قلعها وجابها لنا. انتم تبارك الله القريعه شوفوا كي دايره، عرفتي غزاله باقا مزغبه.
هي هنا راه باقا صغيره. المهم بالنسبه لي تاتي اللي كبرات راه تيقلعها تيحيدها، واللي باقا صغيره راه باقا تتنوض معايا تبارك الله، هي تتقلعيها وتتولي تنوض قرعه اخرى. المهم راه تبارك الله هادشي كلشي قرعه. الله يكمل سيدي ربي عطانا هاد الشتيوه هادي الحمد لله عليها، هي زينه. المهم هنايا مع الصوت ديال الشانطي راه ما تيخليش الهضره تسمع مزيان. شوفوا راه لقيت شي قرعه كبيره نوريها لكم. هي تبارك الله البنات، هانتوما شوفوا قداش تبارك الله، هانتوما هي غزاله. انا قلت نكون غادا بحالي لدارنا وندي معايا شي شويه، تتعجبني البنات مقليه. هانتوما البنات تبارك الله الزرع حداش واصل صلاه على النبي، الله يكمل سيدي ربي. غزال هذا العام هذا غيكون الزرع تبارك الله زوين. المهم حنا دابا غادي نمشيو، هانتوما كما تشاهدوا غادي نمشيو للزيتون، حيت كاينه تماك الشجر غيكون ضليله باش نجلسوا مرتاحين هنا. المهم هنا غادي نشوفوا هاد البريسه هادي فيها الضليله، غادي نفرشوا هنايا. لا هنايا البريسه حسن، هي فيها الضليله بزاف. المهم غادي نجلسوا البنات غير هنايا في البريسه قريب للشاطئ. لا هنا احسن، لا هنا احسن. واخ دابا نمشيو. باقي الحنيت عاد تشكلينا، عاد تغدينا دابا. داكشي بداخل خليوه هنايا وبلاتي عاد ناكلو. المهم نحطو دابا هنايا، غادي نحطو هنايا داكشي هنا كله هنايا غير هنا في هاد البلايصه في هاد الشجره هنا راه البنات الكيسان باش ما يتهرسوش، هزيتهم غير انايا. ضروري نمشيو لتماك ما تخافوش عليه. لا ما تخافيش صافي البنات. هنا غادي نخليو هاد الشيء هنايا نفرشوه، وغادي نحطو هاد الشيء اللي جبناه هنا، وغادي دابا خايفه على ولدك. لا ما تخافيش عليهم، هما راه جايين الدراري البنات جايين بوحدهم، تيجيو من اللور ماشي من حدا الشانطي. ايوا صافي هنا نخليو الدنيا مفرشه، وغادي نمشي نضرب بكم البنات الدويره. هذا تيغزال هذا، ها هو كيفاش فيه واحد الريحه فنه. عرفتي البنات فيه واحد الريحه زوينه. انا لقيت ماما قالعاه ودايرها في واحد الفاز صغيور نديه معايا وتنشم فيه ريحه زوينه. عرفتي هذا اللي لبس يولي زويون، فيه واحد الريحه غزاله. تنكونوا غاديين ونقلع شي شويه. خلاص هنايا البنات راه الوالد ديالي مدوز هنايا السقا. ايوا تيسقي هكا الشجر، واخا شتا تبارك الله، ولكن ضروري خصو يتسقى حيت الشجر ديال الزيتون تيبغي الماء بزاف. ودابا يلاه معايا البنات نمشيو نضربوا دويره ونرجعوا. يلا تمشيو، يلا ريتاك يلا دابا غادي نضرب لكم دويره، نمشيو حتى لهيهات وغادي نرجعوا. شوفوا البنات هاد الورد هذا فيه منظر زوين، تعطي هكا في الارض زوين. ها هو هذا في الموف، نايضه غير هذيك في الموف. ايوا كما تتشاهدوا البنات هذا راه الشعير، هذا اللي نايض هنايا راه الشعير والفصه. هنا تنزرعوا هنايا في هذه البلاد الزيتون تزرعوا الشعير والفصه على حساب حاشاكم البقر باش ياكل، هذه الماكله ديال البقر. انتم البنات شوفوا هذه تبارك الله كي نايض على الوين فيها شحال زوين. زوينه هكا ديريها تقطعيها وديريها شي فيزان تجي زوينه.
المهم هانتي انا نصور لكم هنايا. هنا هبطنا تقريبا حتى قريب للجبال، ها هما الدنيا زوينه. شوفوا البنات هنايا، نطلع معكم شي شويه هنا الفوق. نتوما الارض كلها تبارك الله خضراء، وهاد الورد هكا صفر نايض ليموني نايض. انتما شوفوا البنات شحال ضربنا ديال الطريق. شوفوا خلينا لهي الشانطي. هو دابا غادي نجلسو غير واحد شويه البنات نرتاحوا ونولي نرجعوا ان شاء الله باش نديروا الكوتي. وانتم معايا في هذا الفيديو هذا قلت نوريكم هكا الدنيا خضراء، تخضروا عويناتكم البنات. دابا العروبيه زوينه. ها انتم البنات حنايا كنا راجعين، ها هما مخرجين البقر حاشاكم تياكلوا. دابا تعرفوا الدنيا دابا خضراء والربيع كاين موجود يعني تياكلوا. عندك كتضحك. ها هو البنات والاخرين راهما لهيه هاد الدالعين كل وحده فين تتشد فنت. الصويرح ما تصوروش. الصويرح 10 هو مكونيكتي هو. اييه المهم حنا راه باقيين جالسين البنات هات ضربنا جبده. والله الا ضربنا جبده البنات. حنا فين جالسين باقا. صافي حنا جينا، حنا بدينا هكا تناكلوا الكوتي مع الوليدات. كانوا دالين تيلعبوا سارحين هكا البقار، وهذا جاهم الجوع يعني. والله العظيم لما الطبيعه حتى توكل. عرفتي انا ولادي ما تياكلوا لي هكا في الدار يعني مزيان. وني تيمشيو لتماك لدارنا عرفتي كل نوبه تيجيهم الجوع، كل نوبه تتحليهم الشهيه مع الهواء نقيه والجو زوين واتساع وتيلعبوا يعني. شنقول لكم يعني الدنيا غزاله تبارك الله. وتنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا وتكونوا استمتعتوا معايا شي شويه، ونكون كنت خفيفه على قلوبكم. يلا البنات ان شاء الله الى فيديو جديد. يلا السلام عليكم.